السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم الشاعر الرياضي احمد صلاح. وبجد يا جماعه انتوا وحشتوني جدا، مسافه طويله ومن زمان ما نزلتش فيديوهات، واخيرا وبعد طول انتظار هنشرح النهارده مهاره الاسبن. الاسبن بمنتهى البساطه هو عباره عن دوران. اسبن يعني دوران. الدوران ده في منه انواع كتير جدا في تنس الطاوله، وهو اساس ان احنا بنلعب بجلد سريع وخشب فيه كنترول وسرعه، والجلد برضه فيه كنترول ودوران وسرعه. هو الاساس في تنس الطاوله. اساس تنس الطاوله هي الدورانات. لو ما تعلمناش الدورانات يبقى كاننا ما تعلمناش بينج. طبعا احنا شرحنا الفيديوهين الثلاثه اللي فاتوا. الفيديو الاولاني كان الكونتر فور هاند، وبعد كده الباك كونتر باك هاند، وبعد كده ازاي نربط بين الحركه بين الفور هاند والباك هاند عن طريق الكونتر. النهارده ان شاء الله، وكل الناس اللي كانت بتبعت لي في الكومنتات يا كابتن هتشرح الاسبن امتى؟ اخيرا هنشرح الاسبن ان شاء الله. ويشرفني ان انا اوضح لكم كل الافكار اللي عندي عن الاسبن بالنسبه للمبتدئين. فاحنا شغالين مع المبتدئين دلوقتي. بصوا يا جماعه، الاسبن ده عباره عن دوران. في دوران ان انا ممكن ادور كره اماميه، كره تجري اهي كده مثلا، اهي الكره بتجري اهي قدامكم ماشي. وفي اسبن خلفي، باك سبن، ان انا بخلي الكره ترجع لورا، الكره بترجع لورا اهي، الكره بترجع لورا، باك سبين اهي، كره باك سبين اهي. ده باك سبين اللي هي الكره القطعه يعني الزقه ماشي. فانا عندي نوعين، ان انا بدور الكره لقدام، ودي هيبقى في منها مشتقات كتير جدا، والقطعه دي برضو في منها طرق كتير جدا، وان انا ازاي اوديها طويله ازاي اوديها قصيره. كل ده هنشرحه ان شاء الله. بس النهارده ميعادنا مع الفور هاند سبين، ازاي نضرب الكره سبين فور هاند. المساله بسيطه جدا. زي ما احنا اتكلمنا على الوقفه، اكيد طبعا انتوا كلكم فاكرينها طبعا، ان انا رجليا مثلا زي ما قلنا رجليا الاثنين جنب بعض كده، رجليا اليمين بتبقى بطن رجلي الشمال، وبفتح رجلي كده مسافه على قد جسمي. في الاسبن برجع رجلي اليمين ورا شويه، عشان ايه؟ انا محتاج ان انا امشي ايدي فتره طويله مع الجلد، تحتك في الكره فتره طويله عشان تطلع الدوران. فانا زي ما قلنا في الكونتر فور هاند، ان انا باخد الكره في اعلى ارتفاع. برضو الاسبن باخد الكره في اعلى ارتفاع. الكره اول ما تعلى اقصى ارتفاع، ان انا جاي مدور الكره. مساله بسيطه، مجرد ان انا بدور بالساعد، الساعد بيتفرد سنه صغيره كده، واخر الضربه هنا زي الكونتر فور هاند، ان انا كده اهي. سهله جدا، الكره اهي جايه اهي، الكره جايه اهي، بسيطه جدا. دلوقتي الكابتن حمدي هيديني كور ماشيه كده على الطاوله. انا بنصح المبتدئين ان هم الاول يبقى عندهم السنس والاحساس ان الكره اما تبقى جايه كده سريعه، ان انا اطلع ادور الكره سبين فور هاند. وبرده من ضمن التمرينات اللي انا عايزكم برده المبتدئين يتمرنوا عليها التمرين ده، ان انا بعمل الكره كده، كره تيجي. طبعا هرجع الكاميرا شويه عشان تشوفوا الحته دي اهو. بستنى الكرة تسيب الطاولة، ان انا جاي مدورها بالراحة كده اهي. اهو سهلة اهي يا جماعة. التمرين التاني بقى ان انا بخبط الكرة قدامي كده وادورها اهو من اعلى ارتفاع اهي. طبعا اهم حاجه ان انا ايدي دي ما تبقاش تحت. تاني حاجه ان انا لازم ابقى تاني ركبتي. تالت حاجه ان انا ابقى قافل صدري. في كل المهارات لازم اعود نفسي على الوضع ده. الكره اهي، ان انا جاي مدور الكره كده اهي، امشي معاها اهي. طبعا ده بالنسبه للمبتدئين. طبعا بالنسبه للجماعه المحترفين بقى، هم بقى بيرجعوا ايديهم ورا زياده وبيخشوا فيها دوران جامد، وبيبقى كل واحد على حسب الجلده وعلى حسب المضرب وعلى حسب الكره ما هي جايه لك. برضه في تمرين حلو قوي، ان انا يعني الشادو زي ما احنا اتعودنا في الكونتر فور هاند. الشادو مهم جدا. الشادو ده ممكن انا اتمرن تمرينه ان انا بسيب المضرب وان انا بمرن ايدي بس كده. فبيقول لك لازم اكون انا ايديا فيها انسيابيه، ما بقاش متنشن، ما بقاش مطلع عضلاتي. يعني لازم ابقى انا هادي جدا وشايف الكوره كويس، موطي اهو. بص انا ببقى سايب ايدي كده اهو، وايدي سايبه. او المفروض بلمس الكوره هنا، الكرة تبقى في وسط جسمي كده وجنبي، وهيبقى ده اقصى ارتفاع انا بظبطه كده، ان انا بشد ايدي، بشد عصب ايدي عشان يطلع دوران جامد اهو.
اهي سهله، ببقى انسيابي ان انا جاي شادد العصب بتاع ايدي ده عشان يضرب معايا دوران كويس، يبقى الكره فيها دوران، ينزل على الطاوله يجري جامد، بدل ما انا ببقى سايب ايدي كده واضرب كده بيبقى الدوران خفيف. طبعا انتوا حاولوا ان انتوا بتتعلموا السبين مع بعض يعني كزمايل، ان انتوا تبتدوا الاول واحده واحده، تحسوا الاول بالكوره، تحسوا بالدورانات، ايدك ما تنزلش تحت جامد. برضو في سر كده برضو هقوله لكم، الكابتن حمدي هيحدف لي دلوقتي وانا هضرب سبينين 3 وهشوفكم هتاخدوا بالكم ولا لا. السر ده يعني مع الخبره كده من كتر اللعب هقوله لكم، يعني انتوا كمبتدئين ازاي تظبط ايدك على الكوره. ماشي، اديني كده يا حمدي كوره اهو. بصوا انا عملت ايه، انا ما نزلتش بقى كده، انا ممكن اضرب سبين وانزل واتمطع ومرجح جامد، لا انا عايز اتعلم. السر اللي انا بقوله لكم ان الكوره على حسب ارتفاعها انا مضربي بيغطيها بنسبه صغيره تحت سنه، ما ببعدش ايدي بقى، يعني لازم مضربي يكون عشان اعرف قد ايه، قد سكوير للكوره، اديها دوران، مش ببعد ايدي ولا بمرجح اهو. شوفوا الكابتن حمدي اهو اهو اهو، سنه صغيره اهو، سنه صغيره بس دوران خفيف خالص اهو. انا اهو، شوفوا مضربي فين، مضربي راكب الكوره ومغطي الكوره، سنه صغيره، مش هودي بقى مضربي بعيد. في ناس سنها جايه نازله لا، ما هيش عنتريه، ما تفتحش صدرك قوي. الجلد النهارده سريع والكنترول والباور سريع، الناس بتضرب من اقرب مسافه، واما تشد الساعد بتيجي بقى قويه جدا، والكنترول والباور اللي في الجلده بيودي الكوره بسرعه جدا. ماشي، ده بالنسبه للسبين اللي هي الكوره اللي جايه عاديه. برضو هنطول معاكم ونشرح السبين فور هاند لكوره جايه مقطوعه. الناس اللي بتلعب في البلاي ستيشن طبعا عارفه يعني ايه زقه، الناس بتزق الكوره دي، هنشرحها في فيديو لوحده ان شاء الله. الكوره لما تجيلك زقه بتضربها ازاي؟ بتفتح مضربك سنه صغيره، انا قلت مش مستاهل اعمل لها فيديو يعني، انا بفتح مضربي سنه صغيره ومضربي بيجي من ورا ركبتي تحت كده، ببقى فاتح ايدي كده وبطلع وانا مضربي مفتوح لفوق كده كده اهو، برضه بياخد سنه لقدام عشان يدي باور لقدام. اهو الكابتن حمدي اهي، استنيتها سنه تاني اهي اهو. دي اللي بنزل بقى، دي بنزل كده واشيل بقى، انزل واشيل، ادور الكوره اهي اهي. كوره سهله جدا، انا بستناها سنه. السنه دي ليه بقى يا جماعه؟ السنه دي عشان دوران الكوره يهدى. الكوره المزوقه دي بتبقى ساعات ناس تزق جامد، اما تستناها الكوره تعلى وتيجي تهبط الدوران بيقل سنه، بيقل بنص الدوران تقريبا بيقل، فانت مش سهل ان انت بقى تدور. طبعا في ناس ممكن تضربها وهي طالعه على حسب دوران ونوع الشيت بتاع الجلد، يعني في ناس ممكن تاخدها على طول، وفي حاجه اسمها فليك، وفي حاجه اسمها ان انا بضرب من جوه، دي على حسب الكوره. بس احنا بنتكلم بالنسبه للمبتدئين في الطبيعي، كوره مزوقه انا بستناها سنه، بستناها جاي مدور الكوره ها تاني. الكابتن حمدي واحد هيدينا ايه، انا بستناها سنه اهي اهي اهي، انا بستناها سنه واطلع ايه ادور الكوره. المساله بسيطه جدا، المساله بسيطه اهي اهي. دي بالنسبه للكره الايه المزوقه او المقطوعه. بالنسبه للمسميات يعني انا مش هشغل بالكم قوي، في ناس تقول على الكره دي توب سبين، وفي ناس تقول على دي سبين، وعلى الاولانيه اللي انا بضربها كده من فوق باخدها من فوق، في ناس تقول على ايه توب سبين على سن انا بضربها من فوق، يقول لك انت كده بتضربها توب. اما بالنسبه لي انا، بالنسبه لتعريف انا الاثنين فيهم سبين وتوب سبين. يعني انا من كتر الفيديوهات اللي شفتها والناس الاجانب والمحترفين والخبراء بتوع التنس، الكره المزقوقه دي انا ممكن اضربها سبين وممكن اضربها توب سبين، والكره العاديه دي انا ممكن اضربها سبين وممكن اضربها توب سبين. دي بقى حته ايه كده كزياده، يعني احنا مش في خناقه مصطلحات يعني، لان في ناس شرحت العكس، عكس الكوره، ان الكوره المزوقه دي لما تضربها سبين ده اسمه توب سبين، على اساس انت بتدي فيها دوران جامد ودوران عالي، انت فاهم. اما الكوره اللي هي الفاضيه اللي هي جايه عاديه، في ناس مسميها سبين على اساس ان انا ايه بضرب سبين عادي.
انا بقى من وجهه نظري زي ما قلت لكم كده، انا ممكن اضرب في الكورتين سبين وتوب سبين. ازاي؟ الكره العاديه الفاضيه دي انا ممكن اضربها سبين عادي، وممكن اديها دوران جامد شويه خالص، ماشي، وتن انا جاي داخل فيها جامد، فانا اعطيتها دوران توب زياده عن اللزوم، ودي ممكن انزل بايدي بقى وبتاع واضرب، دي بتاعت المحترفين. الكره برضو المزقوقه انا ممكن استناها سنه كده جدا في التايم بتاعها وادور عادي، فده اسمه سبين. وممكن ان انا جاي انزل جامد وان انا جاي داخل فيها اديها دوران جامد جدا ويبقى اسمه توب سبين. ان شاء الله هنبتدي نطبق لكم المهارات دي اللي احنا خدناها النهارده، اللي سبين وتوب سبين، انا والكابتن حمدي، وننزلها في الفيديو ان شاء الله، وتحاولوا تستفيدوا منها ان شاء الله، ويا رب تكونوا اتعلمتوا حاجه جديده. كان معكم الشاعر الرياضي احمد صلاح، ومساكم بينج بونج.